هو كل حاجه مش موجوده، حضرتك مكمله ليه؟ وحاسه ان عمري بيروح وانا عايشه معاه، انا مش بشوفه اصلا، ولما بنزعل مع بعض بيخاصمني بالثلاث شهور من غير ما نتكلم. بخل بخل. لا ده يتخلع عادي. لا ده انا صوتي طلع. لا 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 ده يتخلع عادي. لا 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 ده يتقال عليه راجل؟ ايه اللي بيقبل على نفسه ان مراته تتعاك؟ ايه ده يا جماعه ده؟ ايه ده؟ لا لا ده خلعيه ده، لا ده مش مهم. ايه ده؟ ايه ده؟ يعني ايه؟ لا على فكره انا لا اقبل عليكي على فكره. لو في راجل ما عندوش دم كده وما عندوش كده حمو زي ما بيقولوا ومش ذكر كده، ده ما يلزمش اصلا، لا ده يتخلع اصلا على فكره. وطالعه بقى براحتك ونازله بقى براحتك وهاي لايف بقى واحنا افقنا ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ فيشه تشتغل هشيل، فيشه ما تشتغلش. وانتي مكمله ليه؟ مكمله هنا حضرتك ليه؟ يعني هو حضرتك هنا مفيش حياه اصلا، هو كل حاجه مش موجوده، حضرتك مكمله ليه؟ يعني بتتعاملي مع نفسك ان انت مكنسه بالكهرباء ليه؟ انت على فكره بني ادم مواطن، ليه حقوق وليه واجبات، عليه حقوق وليه واجبات، بني ادم انسان ست كيان لك كينونتك. بتتعاملي مع حضرتك هنا مكنسه بالكهرباء ليه؟ ولا تخرجي ولا تشتغلي ولا امال حضرتك هتعملي ايه؟ هتعملي ايه؟ حضرتك يعني متجوزاه ليه؟ يعني ده فايدته ايه ده؟